بسم الله الأعظم، رب الكون الأكبر، تبارك اسم ربي ذو الجلال والإكرام. سبحان من قامت بأمره السماوات والأكوان. نحن العبيد تحت عرش الملك العظيم. يا من كل اسم من أسمائك تهد لعظمته الأكوان. أستغفر الله عدد أوراق الأشجار، وعدد الليل والنهار، وعدد أمواج البحار. يا رحمن يا رحمن، يا ذا الجلال والجمال والإكرام. يا مجيد يا مجيد، يا أعظم من يزيد. إلهي أنت أهل الكرم وأهل الأمل. يا أحد يا أعلى، وليس دونك أحد. يا ملك يا أعلى، وليس دونك ملك. يا من بيدك المدار كله، أدرنا إلى وجهك الكريم وصراطك المستقيم. يا رب، بأنك أنت ذو الكمال والجمال والجلال، يا من لك العظمة المطلقة، أنزل علينا غيثك الأعظم. أرجوك وأكرمنا، أنت أعظم من أكرم. يا ذا الملكوت الأعظم والسلطان الأكبر، يا من ذلت لك السماوات السبع والأراضين. يا منفردا في تقديرك ومتوحدا في تدبيرك، المهتدي من هديت. يا رب اهدنا، نحن الأموات الذي تحيينا. أنا الميت الذي تحييني. أنا الضعيف تحت قوتك. أنا العاجز تحت تدبيرك. من ذا الذي حرم حسن الظن بك رباه؟ يا عزيز يا وهاب، أنت الغالب المعطي. لا مانع لما أعطيت، تعطي الجزيل بغير حساب. يا من أنت الأعظم في الكرم، يا غنيا يا كريم، تفعل ما تريد بأمر كلمح بالبصر. يا من إذا أعطيت أدهشت في عطاياك. نعوذ بصمديتك العظمى وقوتك الكبرى من الضلالة بعد الهدى. يا عجيب الخلق، يا مبهر العين، يا محير العقل. اللهم إنا نسألك قلبا من نور، قلبا وجلا مرتجفا حيا بأمرك، وعينا هلالة بالدموع حبيبة لك. اللهم إنا نسألك من الخير كله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. يا قوي يا عزيز، أنت مولاي ومولى المؤمنين، نعم المولى ونعم النصير. سبحان من خضعت لجلالك السماوات والأراضين. أنت الملك والكل في يدك، أنت أرحم مما نتخيل. ربنا لا عيش لنا إلا معك، ولا مأوى لنا إلا عندك. كم أنا ضعيف تحت عرشك، كم أنا ضعيف تحت يمينك. اللهم يا بديع، أبدع صنعتنا على أجمل صورة ترضيك. يا مالك الحظ، افتح لنا خزائن الحظ، وبارك لنا في حظنا. اللهم اجعلنا خير عبيد يقدسوك على وجه الأرض. اللهم يا قدير، اصنعنا لنفسك، اصنعنا بعينك. اللهم أسعدنا بك ولا تحرمنا منك. ربنا أدخلنا مدخل صدق، وأخرجنا مخرج صدق، واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. يا من يدك العليا، يا من يدك ليس دونها كريم، يا خالق اليسر، يسر لنا من لدنك. يا خالق الأمل، يا من ليس دونك أمل، وعزتك وجلالك، إني على بابك، على بابك وهو بابك سبحانك. يا من بابك أعظم الأبواب، يا من بابك الأكبر، أنا ملك لك ربي، عبد من عبيدك. يا مالكي يا محييني، يا جامعي يا مقيمي،
تحت سلطانك طريح، تحت عرشك جريح. أطلب منك بأنك الرحيم، أنزل علينا الغيث، غيث من كريم خزائنه لا تنفذ. سبحان من تلألأت لجلاله وجماله البحار والأكوان. يا محصي يا محيط، يا مبدي يا معيد، لك الملك والكبرياء في السماوات والأرض. يا محير العقول بعظمتك، يا مسيطر، يا مخرج الخبأ في السماوات والأرض، وتعلم ما تخفي الخلائق وما تعلن. يا ظاهر يا باطن، يا أول يا آخر. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بديع السماوات والأرض، يا من أمرك بين الكاف والنون كلمح بالبصر، يا فتاح يا عليم، يا رزاق يا كريم، يا حكيم يا خبير، يا منزل السكينة بالنصر والفتح المبين. أنزل علينا السكينة والغيث المبين، ولا تجعلنا من القانطين. غيثا طيبا مباركا غدقا من ملكوتك اللامتناهي. يا من بيدك خزائن السماوات والأرض، افتح لنا خزائن السماوات والأرض، افتح لنا خزائنك التي لا تضاهى، وعطاؤك الأعظم الأكرم. إنك أنت الله ذو العطاء الأكثر، إنك أنت الله الملك الحق الأعظم. يا معجز، يا من تهب بلا حساب، يا ذا العطاء الجزيل، يا منان، يا الله، يا الله، يا الله، يا رحمن، يا ذا الأسماء الحسنى والصفات العلى، يا نور السماوات والأرض، يا ذا العرش العظيم الكريم، يا فعالا لما تريد. عبد من عبيدك ذليل تحت يمينك، أفرغ علينا من كنوز رحمتك، أفرغ علينا من كنوزك ورحماتك، يا من وسع ملكوتك الأكوان ولم تحط به الخلائق والأجناس. أنت الله العظيم الأعظم الكريم الأكرم، يا خالق الإحسان والإنسان، يا خالق الأرواح والرحمات، أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، واجعلنا من المقربين الطاهرين. اللهم أنت القدير القادر المقتدر، أسألك بقدرتك التي تجاوزت حدود الأزمنة والأجرام، أن تصنعنا بعينك التي لا تنام على أجمل وجه تحب.